عسلامة، مرحبا بكم في قناتي كويزين منو. اليوم حبيت نشارك معكم وصفة الجاتو متاعي. عملتها عيد ميلاد أمي، ربي يفضلها ويفضل كل ميمة ويرحم كل أم يا ربي. أول حاجة عملت الجنواز. خذيت ستة، سامحوني، خذيت 8 عظمات وثمانية مغارف سكر وثمانية مغارف فارينة. أول حاجة العظم نكسر شوية بالباتور، من بعد نبدأ نصب في السكر بشوية بشوية، وحطيت زوز ساشيت فاني. كل عظمة عليها مغرفة فارينة ومغرفة سكر. سكر فاني اختياري، أما ماذا بيك على ريحة العظم. وهوني كما قاعدين تراو تبدلت التكستور متاع العظم والسكر. خذيت 6 مغارف فارينة وغربلتهم، يعني كل عظمة عليها مغرفة فارينة ومغرفة سكر. هوني غربلت الفارينة متاعي. لهنا ذابينا ما نركضوش باش ما تعملش الهواء. نخلط من اللوطة للفوق بشوية، ندخل الفارينة بالكدا في الخليط. هوني حضرت الجنواز متاعي، دهنت الطبق متاعي بالزبدة وحطيت بابي كويسون. فرغت سامحوني الخليط بتاع الجنواز. نقعد نعبي لجنابي في الطبق الكل. لهنا ماذا بيا الطبق نخضخضو شوية، يعني باش نحي الهواء اللي في وسطها. وحطيت طيبت الجنواز متاعي كما قاعدين تراو طابت. لهنا فصلت يعني خذيت القياس بتاع الطبق اللي عندي. هوني باش نبدا المونتاج متاع الجاتو. انا خدمت الجاتو متاعي، حضرت السيرو تاع الجنواز، عملت كيس ماء وكيس سكر وحطيتهم في الغاز غليو شويه. حطيت الكعبة الجنواز الاولى وسقيتها بالسيرو. من بعد بديت نحط في كريم دبلومات. لهنا باش نحط الفيك متاعي ماروشة. هذه الطريقة هذه ماذا بيا ندخل الفاكهة في الكريم بالكدا باش يلصق في الجنواز من داخل. ونقعد نعاود نفس الطريقة. قعدوا لي الديشي متاع الجنواز. عملت الطبقة الثالثة بيه، فصلت كما قاعدين تراو، وعملت فوق السيرو نفس السيرو ونفس الطريقة، يعني كملت بها. مدام سحر مشات هي وكلمتنا للكلينيك. ترى كيفاش خافت تغزر لي على الصباح، حسيتها كاينه تحب تقول حاجه، اما انا عملت روحي ما في باليش. انت تعرف اللي قلبي ماهوش مرتاح. وهني كملت اخر طبقة متاع الجنواز نفس الطريقة، سقيتها بالسيرو. مش هذا اللي نقصده، انا ما يمشيش نخليهم يمشيوا وحدهم كاين صغير باش عائله، حاجه تحشم. عيب ما يخرجش علينا. طيب ولا اسبوع الكلينيك حقا. ومين هو ابوه؟ هذا موجود صغير قبلك انت وقبلي انا يا ستاها، ولا؟ ماذا بيا نرويها بالكدا الجنواز باش بعديك تقعد تريا الجاتو. شبيك اليوم ماكش كالعاده؟ متحمس. علاش ماشي للكلينيك؟ شعبك تعرف؟ لاباس؟ وهني كملت حطيت الكريم من الفوق.
عندك كنترول اليوم؟ ايه وهو في بالي ولا ايه؟ على خاطر كان جا في بالي وراه ما خليكش تمشي وحدك. يا اخي انا وحدي الاول. هاك انت معايا. ما صابش نحكي دايما تينا برشا باش نكون ميدسين ما حاجتش بك راهي من بعد نحطها ترتاح في الفريجيدير. انا حطيتها سواعتين هكاكا، شدت روحها بالكدا تمشي وحدها انا معاها حد من وخرجتها ونحيت لها مقطوعه من الشوج الوحده نتاعها، وبديت ندهن ندهن في الجنابي نتاعها ونستوي فيها. مرة برك على غلطته يا اخي اختك باش تقعد ديما تتعاقب هزينا روحنا وماشيين للكلينيك وحتى تقول عليك درباني والله يحرم عليك حرام ملا عاينة احنا فيها خاصة بعد الحديث اللي صار بيني وبين ديما كليلة صعيب برشا انه يسامحها شنو عملتم يا عزيزة؟ هيدا كلها على خاطر اختك وهني ذوبت الشوكولاتة بالكريم فريش مناديم وحكيت معاها شنو تحبينا؟ كيف تعمل هيك؟ وصبيت من الفوق، بديت نتبع فيها بشوية. تطلب مناديم مش يسامح شيرين بربي شو حبيبنا كيفاه مش على اساس صغير هذا مهم برشا مش على اساس قيمته في عيد كرشان وينهم ترى ها ولا واحد فيهم موجود معايا وين ما فما حد ما كانش شيرين قعدت نتبع فيها بشوية، هبطت على جنابي يعني جست دوبلاج. هوني عملت زينت بالورق الذهبي نتاع الاليمونتير. حطيت الهابي بيرثداي. المهم فرحت ميمتي ربي يفضلها لي، وجيت ما شاء الله بنا. هوني ميمتي ربي يفضلها قصت الجاتو متاعها. ان شاء الله يكون عجبتكم الوصفة، يعني كبداية يعني حاجة مزيانة برشا. وكان عجبكم الفيديو اعملوا لي ابوني ويعطيكم الصحة وليلتكم زينة. الى اللقاء.